تنتقل كاميرات التلفزيون إلى داخل الملعب لتنقل لكم صورا ولا أكثر ستذكرونها على مر الأجيال بكل التقدير وبكل الإعجاب. ويسلكنا الجرار لنحفر والمحبة والحياة. فالفينيقيون أول من وضعوا شاطئ الجزيرة 18 سفينة فينيقية وعلى سواريها أعلام جميع الدول المشاركة في هذه الأرض. اليونان تتقدم الكفور باعتبارها مهد العالم. الجزائر إيطاليا تونس
قسم الحكام يلقيه الحكم الدولي العربي السوري جمال الشريف. باسم كافة القضاة والإداريين أعاهد أن ندير مباريات دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط بكل النزاهة والتجرد، ملتزمين بقواعد وأنظمة السارية عليها، ومخلصين لمبادئ الروح الرياضية الصادقة. وأحدى من دليل